خير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، صحة لاباس. باختصار، حطيت story سابقه الجمعة اللي فاتت، قلت ما نزيدش نهضر في الموضوع، mais نشوف بلي بزاف امور خرجوا جدد. احنا نهضروا باذن الله الرحمن الرحيم، نهضروا واش كاين، بصح à condition نتوما المتتبعين، نتوما اللي تقدروا تحكموا في الامر هذا. اذا شفتوني مور ما هضرت هذا story مازال الناس يخلطوا ويحوسوا يفهموا ويزيدوا يحكيو منه ومن ويخرجوا les stories gauche droite وال partage تاع les pages، normalement تضروا على les pages هذوك، parce que ماذا بيا نهضر باش يحبس الموضوع نهائيا. ام محمد انتم تعرفوها، parce que انايا كنت ن partager معكم ام محمد في les ouvertures بالجلباب والسيتار مع الام تاعي، نكبر بها، كنت عاطي لها هذيك المكانة تاع انسان اللي يحب الزوجة تاعو. chaque occasion نقدر نكبر بها ويبان هذا الامر كنت ندير هذاك الامر. علاه؟ من باب تمرير رساله. احنا مؤطرين نجوزوا رسالة بلي الانسان لازم يتهلا في مرته ويكبر بها، وخاصة كي يكون كما قلت زوالي وتكبر الحالة تاعو ويتبدل اموره ويربي يفتح عليه مع الزوجة هذيك، ماذا به يتهلا فيها مليح. وهذا الامر اللي كان منذ زوجة بها، الحمد لله. دوك قدر الله ما شاء فعل ولحقنا النقطة وين طلقنا، décidé نا نطلقوا. على كل حال الحكم لحد الان مازال ما خرجش. انا la décision عندي 3 شهور من اتخذتها، ما هضرتش كامل في الموضوع هذا، واحد ما سمع به. خرجوا les pages بداو يهضروا منذ بالك ثلاثة اللي فات، بداو يهضروا هاي ليك هاي ليك، كل واحد دار سيناريو. واحد يقول لك طلقها parce que ما قبلتوش يعاود يتزوج، واحد يقول لك خدم دار تاويل ومن بعد رمى ما يحب يتزوج عليها. الامور complets ما كاش منهم وتهموني بهم. صبرت يومين 3 ايام، بزاف les commentaires، قلت نهضر. قلت بلي اني منذ 3 اشهر طلقت مع الام محمد، والطلاق هو الصورة في القران complet تسمى الطلاق، يعني هذا امر يقدر يصل اي واحد. السبب قلت انه امر ما قدرتش نتجاوزه، صلاة النبي. خرجوا les pages بداو يهضروا، كاين واحد هضر من واحد هضرت من لهيه، l'essentiel بحسن النية او بسوء النية ما يهمناش حنا دركا، parce que الهضرة بزاف ما عندها حتى معنى. النقطة اللي رانا فيها درك، انايا العبد الضعيف الى الله هشام، لو كان انتم تعرفوا الاسرار تاعي ما تقدروش تخزروا فيا، وانا ما نقدرش نمشي في طريق. وانتم اللي راكم تخزروا في هذا story تشوفوا في الفيديو هذه، لو كان اي واحد فيكم ربي يفتحه ما يقدرش يخرج يقابل الناس في طريق. ماشي غير انا يا وجدت ولا هذيك واش دارت ولا هذيك واش، ما كان حتى واحد يقدر يمن على اي انسان بلي soi-disant انت شوف واش درت. اي واحد لو كان يفتحوا ربي واحد ما يقدر يخزر فيه خوه. حنا كامل خطائين، ما كاش اللي يجي قابل انسان يقول شوف واش هضروا على فيك ولا واش قالوا، روح انت اللي دارتها. même انت راك داير عجب. انا هشام داير امور بالك لو كان تشوفوهم وتعرفوهم ربي يفضحني بالك ما تقدروش تخزروا فيا. كاع يديك عندنا العيوب تاعنا. المفيد انني نحب نهضروا دركا انه هذه القضية ما فيهاش هضره واحدة اخرى. normalement خلاص، الانسانة هذه طلقت معاها عادي كما اي واحد يقدر يطلق. السبب ماشي سبب، واحد ما يهمه، واحد ما عنده الحق يهضر السبب. انا ما هضرتوش، واي واحد هضروا ما كانش عنده الحق يهضروا، حتى من اقربهم، وبينهم بين مولاهم وربي يتولاهم. كل يقول لك هو marketing باش ي lancer ال brand، ما كاش منها. انا لو كان ما تحتمتش عليا نهضر ما نفتحش الموضوع هذا كامل، وبالك غلط وكيف فتحت الموضوع هذا ثاني، كان غير خليتهم بالك يهضروا 4 ايام سمعنا ويخليهم يهضروا حتى يشبعوا ويسكتوا. وكان هو ال concerné هضرت واش كاين، الحكاية تحبس هنايا. وهذوك اللي كانوا يحطوا les stories soi-disant ام محمد تكتب هذه، ما كاش منها، ما عندها حتى حساب اللي تحط به اي حاجة. اي حاجة تحطت كذب وافتراء، هذا ما كان. ان شاء الله باذن الله الحكاية خلصت، ندوزو لحاجة واحدة اخرى باذن الله. ربي يوفقكم وربي يوفقني، والسلام عليكم.